انت تصويرك 15 دقيقة، انا عطني الزبدة. بتصير جبان ولا بتحضر نهائي الكاس؟ لا، بصير جبان. ليش؟ لاني جبان، بس اختصار. ليه؟ مو واثق من الفوز؟ مو واثق من الفوز. تبي تحدي، راح اروح انا ومساعد. تبي اسمع اسمع. تبي سلف؟ ترى عبد العزيز الكوت اخوك موجود. اسمع التحدي. رقبته سداده وحتى راسه سداد. سبيكه، سبيكه واحدة قطها خلاص. بس. اسمع، راح اروح ويا واحدة من سبايكك الذهب اللي كبرها. شوف الثقه، راح اروح ويا اخوك مساعد. إيه. زين، النهائي. إيه. الخسران فينا راح يشيل التكلفة كامله، ويعني انت رايح خسران وشايل التكلفه. اوف. يلا. العلم الضيق. يلا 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 يلا. العلم الضيق. خلص، انا هذا والله تصريح. قوي انت عبد العزيز. خلص خلص. لهالدرجة واثق فريقك؟ تعال حاش. طالع. ترى التذكرة غاليه، تعال. قاعد اسوي طوفه سوداء. انا ما اسافر الا business لو سمحت، انا بس اسافر business. المهم لا تصير جبان، زين؟ يعني شوف، توني بكون راد من شوف، انا اعذرك شيء واحد، اقول لك شنو؟ لما تنتهي المباراة وفاز ريال مدريد، زين شنو يعني؟ خذينا الكاس، عادي، ملاقه يعني. اي صح. مو wow يعني. يبقى كاس الملك. احنا الابطال السنة اللي طافت ردينا قاعد نمشي بالفندق إيه. ولا حاسين بشيء. ما حد قاعد يحتفل. والله العظيم صدق.